السلام كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احوال جيده واموركم 5. المهم هذا الفيديو هذا صراحه انا فرحانه بزاف. غتكونوا عرفتوا من العنوان علاش انا فرحانه. واخيرا بعد معاناه طويله وصلني هذا الادسنس. اخيرا بعد معاناه طويله وصلني للادسنس. يلا وصلني اليوم البنات، يلا وصلني اليوم بعد مده طويله. مهم انا راه دابا عامين انا فاتحه قناه. يلا دابا توصلت بهذا الكود هذا كود بالادسنس. شكت باغا نقول لكم دابا شي شهر وزياده باش صيفطوا لي انهم خصني ناخذ هذا شي شهر وزياده. قلت لكم شهر وزياده باش صيفطوا لي. انا درت 21 يوم بحال هكاك، 21 22 يوم ما وصلني حتى شي حاجه. ما شاك جوغ كتهبط لابواط كتقلب ما كتلقى والو، بحكم ان حنا عندنا هنا في الموبل فين ساكنه انا، في الاقامه فين ساكنه انا، كاع لي بواط ديال اللي كتحطوا فيهم بحال هكا البراوات ولا داكشي خاسرين. البواطه ديالنا حنايا بالتحديد ما عرفت شكون اللي حرق الصندوق وحيد له الباب ديالو وقال حيدوه من بلاصتو. قال من بلاصتو يا اختي ما عرفتش هاد الحسد والحقد اللي فيهم. المهم حيدوه من بلاصتهم، ما علينا، هذا ماشي هو موضوعنا. المهم من بعد قلت لكم دازت 21 يوم ولا مع 22 يوم هبطت البوسطه الكبيره اللي كاينه هنا في سلا جديده. كنسول هذيك السيده اللي خدامه تما صراحه عطاتني كاع هذوك البراوات اللي كيوصلوا من الادسنس او من جوجل. عطاتني قلبت فيهم كانوا بزاف البراوات بحال هكا. قلبت فيهم كنقلب ما كنلقاش. قلت ليها ما لقيتش. للاسف ديك النهار ما سولتش على الفاكتور ديال هنا ديال الحومه ديالنا، ما سولتش عليه. امتى؟ البارح، يعني نهار 31 شهر 5، يعني البارح اثنين انا يلا جيت نهار الحد من البلاد من العروبيه. باقي المهم واحد الفيديو كنتسنى المونطي باش نحطو لكم. هذا كان هذا نحطو لكم قبل. جيت نهار الحد 2 مع الصباح ساعه مع الصباح كنسول عاوتاني. قالت لي ها ما عطاتني البراوات كنقلب فيهم ما لقيتهمش. قلت لها واش ممكن تعطيني النيميرو التليفون ديال الفاكتور ديال الحومه؟ قلت لها شنو البلاصه؟ قالت لي ها هو كاين هنا. هي تعيط عليه مسكين الله يعمر هذا هذاك السيد الفاكتور الله يعمر هذا. المهم هضرت معاه قلت له شرحت له الوضعيه وداكشي. هو كان ديجا عارف زعما شنو كاين في الاقامه، عارف كلشي حيت نتوما عارفين لي فاكتور اللي كيجيو بزاف راه كيكونوا عارفين شنو كاين. المهم قال لي صافي، قال لي خلي لي المعلومات ديالك. خليت له السميه والكنيه ونيميرو التليفون والادريس صافي. وقلت ليه ها انت، وخديت النمره التليفون ديالو قلت ليه ها انت لا وصلاتك شي حاجه عيط عليا وانا نبقى نعيط لك هكا مره نعيط عليك. المهم اليوم في الصباح ناعسه في امان الله وحفظه كايتها الناس مع 8 قال تولوس بحال هكاك. 8 قال تولوس انا باقا عاقله. 8 قال تولوس تيصوني عليا هو الفاكتور تيصوني عليا تيقول لي واش بغيتي شي اخبار زوينه على حد الصباح؟ قلت له والله ما كرهت الله ودي. كاين شي واحد تيكره يفيق على خبيره زوينه. قلت له ما كرهتش. قال لي ايوا راه على سلامتك، راه اليوم توصلنا بهذا الادسنس ديالك توصلنا به وصافي. وهادشي اللي كاين. درت معاه بلاصه فين غادي نتلاقاو باش ما يجيبوش ليا الاقامه، ما يحطوش ليا في لابواط حيت نتوما عارفين وما كايناش حتى هما اللي غادي تهبط هكا تاخذوا طلعوا للدار. قلت لي صافي نتلاقاو في البلاصه الفلانيه. درنا بلاصه وتلاقينا وعطاه لي الصراحه عمرني ننسى خيرو. عمرني ما حيت عمرني ننسى خيرو حيت السبب باش هذا من يديه ليدي نيشان ما داز حتى في شي بلاصه ما حطوش في لابواط. بحكم نتوما عارفين راه فين ما مشيتو كاينين الحساده والحقاده وطا فين ما مشيتو كاينين هاد الناس. المهم دابا انا وصلني هذا غادي نحلو انا وياكم وغادي ندخلو هنايا قدامكم غادي ندخلو. المهم انا راني شاعله الباسي ديجا نوريكم بلاتي. سمحوا لي على دروينه. المهم انا شاعله الباسي. المهم انا شاعله الباسي غادي نخدمها قدامكم. المهم نحلو وانا فرحانه. المهم كنت وعدت البنات صحاباتي قلت لهم
يوصلني الكود الادسنس غادي ندير لكم حفله، يعني ترقبوا حفله قريبا ان شاء الله، ترقبوا حفله. المهم غادي نشارك معكم كاع داكشي ان شاء الله اللي غادي نصاوب في الحفله، حيت كتكون ديجا كيف كنقولوا ديجا درت واحد درنا واحد العيد ميلاد في البلاد لخواتاتي، وكانوا بزاف الناس قالوا لي زعما شاركي معانا الكاطو اللي صاوبتو. دونك انا كنت صاوب جوج لي كاطو، والناس قالوا بزاف الناس قالوا لي علاش ما درتيش تحضيرات، يعني فاش بغيتي تصاوبي الكاطو ما صورتيش. انا الصراحه غلطت حيت ما صورتش، ولكن نتوما عارفين هذيك الوقيته اللي كنا درنا فيها لانيفرسير كانت جات مع متسمي جداتي، ما كانش عندنا حتى العقل غير حيت كنا ديجا بروغراميناها، قلنا صافي غير نديروها. راكم شفتوا كلشي، ما درنا لا موسيقى لا والو، جمعنا حنا مع العائله وداكشي، جمعنا حنا مع العائله فقط وصافي، ودازت داكشي كلاو الناس وصافي. يعني ما كانش حتى شي واحد براني، ما كان حتى شي حد براني من غير لا فامي. وبقات فيا الصراحه، بقى فيا الحال حيت ما صورتش لكم تحضيرات وما صورتش لكم الكاطو اللي صاوبت. وقلت ان شاء الله اون فوا يوصلني الادسنس غادي ندير الحفله للبنات نعرض عليهم، و ميم طون نصاوب الكاطو ونصورو لكم. المهم دونك هو هذا، هانتا كيجي بحال هكا، بحال هكا. وهنا البلاصه اللي انا مدرقاها هي اللي كيكون فيها الكود، ولا غادي ندخل حيت كل واحد كيوصلو كود خاص به، دونك ما خصهمش يستعملوه بزاف المرات سينو كيوقعوا المشاكل. المهم هو هذا، انا غادي ندخلو في البيسي، ندخلو في البيسي. اش غادي نقول لكم؟ المهم قلت لكم غادي ندير الحفله ان شاء الله عن قريب، وغادي نصور لكم. المهم انا ندير الحفله قبل ما نمشي للبلاد بطبيعه الحال، حيت لا مشيت للبلاد ورجعت ما غاديش نصاوب الحفله، نديرها ان شاء الله في هاد الايامات قبل ما نمشيو للبلاد، حيت نتوما عارفين العيد ما بقى له والو، يدخل العيد الكبير، يجي العيد الكبير، دونك غادي خصني نصاوبها قبل ما نمشي. المهم ندخل الكود الادسنس. المهم باردون دقيقه، حتى شعلت البيسي ما عرفتش شنو فيه صراحه، ما بغاش يخدم ليا في البيسي. المهم غادي نحاول نصاوب من التليفون ونصور لكم. المهم هنا البنات، من بعد ما فتحت لونفلوب ديال اللي فيه كود ديال ادسنس، غادي ندخل لجوجل كروم، غادي ندير جوجل ادسنس. انا ديجا هنا عندي مفتوح الحساب، غنمشي نيشان الصفحه الرئيسيه، غادي نمشي لديك ديال اثبات صحه عنوان ارسال الفواتير، غادي نورك على تحقق. هنا غادي ندير الكود اللي وصلني اللي مكتوب في هذاك لونفلوب، غادي نكتبوه هنايا. مهم غادي ندرجو باش ما يبانش، حيت كل واحد توصلو كود. غادي نورك على ارسال، صافي لقد تم اثبات صحه عنوان ارسال الفواتير. من بعد غادي نمشي المهم غنبقى نقلب هنايا شنو كاين عندي هنا. من بعد غادي نمشي للدفعات، غنورك على الدفعات. من بعد غادي نهبط لتحت، ندير طريقه الحصول على دفعاتك، اضافه الطريقه. المهم هنايا غادي ندخل نكتب هنا لو غيب تيكون عندكم في الغولفي ديال البنكه، اولا اللي عنده لابليكاسيون تيشارجيها في التليفون كيدخل غير لابليكاسيون وكياخذ هذاك لو غيب. المهم انا راني خرجت مشيت دخلت لابليكاسيون وتاكدت من الرقم، وعاد رجعت كتبته. المهم هنا غنكتب سميتي وكنيتي. بالنسبه لهذاك السميه ديروا السميه ديال الحساب المصرفي، يعني باش فاتحين الكونت ديالكم في البنكه، واش الا كان بسميتكم اولا بسميه الاب ديالكم اولا الام اولا الاخت، المهم بالسميه ديال صاحب الحساب، يعني ماشي السميه ديال القناه اولا السميه ديال الادسنس، بالسميه ديال الحساب المصرفي اولا الكونت بونكير ديالكم. المهم هنا دخلت الرقم وترددت الصراحه، بقيت متردده، غنعاود بقيت هنا كنتاكد. من بعد لقيت شي رقم يمكن خاص ولا هذا، من بعد غادي نمحيه كامل. المهم من بعد غادي نمحيه كامل ونعاود ندخله من الاول وجديد. المهم انا تنتاكد. هنا غادي ندير له سوبريمي، ما غاديش بغيت تمحى ليا. من بعد
مهم من هنا من بعد هانتوما ما يبغيش يتمحى ليا، نبقى ندير سوبريمي، ما غاديش يبغي، غنبقى ندير سوبريمي، ما غاديش يبغي. المهم غادي ندير له سيليكسيونيتو، غادي نحي عاد غادي يتحيد ليا. من بعد غنعاود نكتب هذوك الارقام حتى هذا هذا الرقم هذا حتى هو غادي تلقاوه مدرج باش ما يبانش. المهم حيت هذا الرقم ديال الحساب ديالي، حيت كاينين بزاف الناس ما عارفينش لا هذا، غيشوفوا هذاك الرقم غادي يهزوه كيف ما هو يحطوه. المهم غادي ندير الرقم، نعاود ندخلو، عاد كندخل برقم وكنتاكد. المهم هادشي كيبغي الوقت الصراحه، تبغي تكوني جالسه ومرتاحه مع مخك. المهم غادي نبقى هنا ندخل الارقام يعني من بعد. المهم غادي ندخل الارقام، هما كاين هنا 24 رقم. المهم الارقام اللي غادي تدخلوا هنايا لو غيب تيكون فيه 24 رقم، يعني ماشي الرقم اللي كيوصلكم فيه كيف كنقولوا الرقم ديال الحساب، ماشي رقم الحساب لو غيب هذاك، يعني رقم الرقم كامل ما عرفتش، ما عرفتش واش نشرحوا لكم. المهم كيكون فيه 24 رقم، ماشي هذاك الرقم اللي كيكون في لاكارت كيشي ابدا، ماشي هو هذاك بالمره. هذاك الرقم ديال لاكارت كيشي هذا تيكون في الغولفي بانكير، تاخذوه من البنكه كيف قلت لكم، اولا من الحساب المصرفي، اولا من الحساب المصرفي، اولا من قلت لكم من الحساب المصرفي. المهم اولا من لابليكاسيون اللي كتيشارجيوها في التليفون. المهم على حسب كل واحد وشنو الحساب اللي عنده. المهم راه درت تما حفظ. المهم على حسب كل واحد وشنو غادي يكون مكتوبه له تما، كاين غادي تكون مكتوبه له حفظ، كاين غادي تكون مكتوبه له على حسب اللغه اللي مختارين. المهم هنا غادا لي اثبات ملكيه حسابك المصرفي، غندير حسنا. المهم قالك هنا من بعد يومين او حتى ل5 ايام غادي توصل بهذاك المبلغ في دوك ايام العمل، يعني من الاثنين حتى الجمعه. المهم هنا كاتبين حساب المصرفي. صافي وصلنا لهاد المرحله، انا غادي نحبس هنا في هاد المرحله، غادي نتسنى حتى يوصلني هذاك المبلغ. هذا ممكن ندخلو، غادي ندخل نفس لهاد البلاصه وغادي نورك على تحقق، وتما غادي يعطوني فين غادي نكتب داك المبلغ اللي وصلني. كيف عافاكم حتى تاكدوا من المبلغ كيف ما صيفطوه لكم هما، كيف ما تكتبوه بديك الفاصله كيف ما صيفطوه لكم حاولوا تكتبوه كيف ما صيفطوه لكم. المهم وهنا كنكونوا سالينا وصلنا لختام الفيديو. من بعد ما دخلنا داك المعلومات كاملين اللي طلبوا لنا في الادسنس دخلتهم. انا صراحه كنت جو بريفير ندخلهم بالبيسي، ولكن البيسي ما بغاش يخدم ليا، وانا الصراحه ما عادش نقدر نتسنى. غتكونوا حسيتوا بيا ما عادش نقدر نتسنى، دونك دخلت غير من التليفون وصورت لكم شنو دخلت. المهم هذوك الارقام غادي نخبيهم حيت داكشي كيبقى شخصي ديالي خاص بيا. المهم واخيرا بعدا وصلنا هادشي. دابا غادي نرتاح واحد شويه، حيت ما كنت كنعس، ما كنشوف الناس، حتى جمعت 4000 ساعه، حتى جمعت 1000 مشترك، حتى جمعت $10. مهم بقيت مخربقه فعلا. تصوروا يمكن انا اكثر وحده طولت عاد باش وصلها هذا، يمكن انا نقول لكم شي عامين دابا باش انا فاتحه قناه، عاد باش وصلني هذا راه شي حاجه اللي واو. راه بقيت صابره. بزاف الناس كنعرفهم فتحوا قنوات مورايا وما قدروش يكملوا، ما قدروش يتادابطوا مع الوضع. حيت هادشي كيف كنقول لكم، خاص اللي بغى يفتح قناه خاصو يصبر، خاصو يكون عنده الصبر والنفس الطويل باش يقدر يوصل لهذا. حيت لما كانش عندك الصبر راه عمرك توصل لهذا ما عمرك غادي توصل ليه. انا راني صبرت وكان عرفتي كنوقعوا لي مشاكل ونقصوا لي السبع، نقصوا لي المشتركين، بزاف د الحوايج وقعوا لي، ومع ذلك توصلت بيه، ومع ذلك وصلني، ومع ذلك دخلته والحمد لله. واخيرا زعما غنبقى نقول اخيرا. المهم
هنايا وصلنا لختام ديال الفيديو. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، شاركت معكم الفرحه ديالي انني وصلنا للادسنس. وصلنا للفرحه، وصلتني شوف الهضره تخربقات. المهم كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، ديروا لايك، تشتركوا في القناه بالنسبه للناس اللي جدد في القناه، تشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم الاشعارات الجديده، وديروا لي في التعاليق نوع الفيديوهات اللي بغيتوني ندير لكم. بحال هكا غادي تقدروا تحمسوني اكثر ونقدر نتحفز اكثر وندير لكم فيديوهات اكثر. علاش لا؟ المهم عارفه راسي انني كنغبر عليكم، كنغبر بزاف، ولكن بحكم الخدمه راني كنمشي من الصباح ما كنجي حتى الليل، ما كيكونش عندي الوقت باش نصور اولا ندير المونتاج. كيف قلت لكم انا ديجا صورت فيديو في البلاد وباقي ما ساليتش باش ندير له المونتاج ونقادو ونقص منه وداك الشيء. المهم خليت لكم راحه الليل. نتلاقاو في فيديو جديد، فلوق جديد، نهار جديد، روتين جديد، ولا حتى نتلاقاو في الحفله اللي غادي ندير ان شاء الله عما قريب. ما عرفتش واش غادي نكون صورت شي فيديو قبل منها او لا. المهم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. كنبغيكم بزاف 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 بزاف، ودعموني بزاف وبارطاجيو لاشين ديالي باش هكا تكبر العائله ديالنا، تكبر ولي هكا بزاف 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 ديال الناس. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.